هذا النهر نحن بنجي من السيبان، أنا وعيالي، أنا ورفقاتي، أنا وأولادي، أنا وضيوفي. هو منموه عن حالنا، عن حياتنا القاسية، نشعر هون بالحنان، نشعر بالراحة. لذلك بنشوف إنه نحن هون أسعد الناس وأبسط الناس في هالنهر اللي نحن بنقول عنه نبع الحياة ونهر الحياة، واللي هو عذب من أعذب أنهر العالم. أنا غنيت للشغر وحبيت الشغر، ومن جملة ما غنيت وحكيت كمان قلت: حلوي يا شغر حلوي كلك آثار، مشينا فيك تمتعنا بشم الأزهار. حلوي يا شغر حلوي كلك آثار، مشينا فيك تمتعنا بشم الأزهار. فيك الخضرة والمي، فيك البستان، فيك السهل والتل، فيك الرمان. وعلى المرج الأخضر كانوا يمشوا الفتيان، ويغنوا أحلى غنان بموسم أيار. حلوي يا شغر حلوي كلك آثار، مشينا فيك تمتعنا بشم الأزهار. حلوي يا شغر حلوي كلك آثار، مشينا فيك تمتعنا بشم الأزهار. فيك الخضرة والمي، فيك البستان، فيك الخوخة والتين، فيك الرمان. وعلى المرج الأخضر كانوا يمشوا الفتيان، على المرج الأخضر كانوا يمشوا الفتيان، ويغنوا أحلى غنان بموسم أيار. ثواني بس دقيقة. عودي فحمه. ما مش عارف اخويا. بهالاجواء الصيفيه الحاره بنرجع نحن سكان القريه بننزل لنهر القريه هون لنهر الضيعه، بننزل عوائل او شباب، يعني بتصير مشاوير، بننزل كمشاوير لهون بقصد انه التخفيف من درجات الحراره وهيك. بننزل عوائل مثلا انا واهلي، انا ورفقاتي، انا وبيت عمي، انا وزوجتي بننزل على النهر مشان درجات الحراره بتكون اقل من القريه من الضيعه. أنا من أبناء قرية الشغر التابعة لمنطقة جسر الشغور. هذه القرية التي تمتاز بجوها المعتدل وطبيعتها الخلابة، بوجود النهر الأبيض الذي يغذي هذه المنطقة ويعتبر الشريان الوحيد لهذه المنطقة. هذا المصيف الجميل يقصده الزوار من جميع الأماكن، من شباب وعائلات، لكن هذا المنظر يعاني من سوء الطرق، الصعوبة في هذه الطرق.